بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نحكوا على مشكل التغطية في الجزائر، على مشكل الانترنت. على بالي باللي بالناس بزاف ناس في الجزائر راهم يعانيوا من مشكل تدفق الانترنت. الوغ حنا اليوم ما غاديش نهضروا على مشكل الانترنت بصفة عامة. اليوم راح نهضروا على مشكل لي موديم 4G. لي موديم 4G كما راكم تعرفوهم، لي موديم هواوي، لي موديم ZTE اللي رانا نلقاوهم عند لي زوبيراتور كيما الجيري تيليكوم، كيما اوريدو، كيما جيزي. هادو لي موديم هادو 4G يسون انتريسون ملاح لانهم يقدموا عروض في المستوى الحق. مي لو بروبليم المشكله سي كو لا كونيكسيون والتغطيه ما راهيش في المستوى، اي وكل واحد منا راه يحوس على الحل. شنو هو الحل اللي نجم نديرو باش نطلع لو نومبر دو بار في لا كونيكسيون تاعي ونحسن هذا المشكل هذا. الوغ اليوم رايحين نقوموا بواحد التجربه. انا سمعت بلي كاين دي زونتين 4G هاهما ليكم كما راكم تشوفوا فيهم خاوتي. هادو لي زونتين 4G راهم يتباعوا ان با بارتو، تنجموا تشروهم بالك بور 1000 دينار 100000 لي دو. تلقاهم تاني سوغ انترنت، في les sites chinois تاع e-shopping. Alors هادو سي دي زونتين normalement ils sont compatibles مع les modems 4G، مع tous les modems 4G. Les anciens modems، les modems B310 Huawei ou les modems ZTE 256V. اليوم انا عندي بروبليم في لا كونيكسيون انترنت، ورايحين نجربوا هادو لي زونتين ونشوفوا الا قادرين يحسنوا لا كونيكسيون ولا لا. الوغ هاوليك لو موديم 4G ديالي. الموديم 4G كما راكم تشوفوا هو موديم اوريدو سهله بوكس. على كل حال هذا الموديم راني مفلاشيه باش يتقبل جميع الشرائح، موبيليس، جيزي واوريدو تاني. الوغ كي نقلبوا لو موديم نلقاو هادو لي دو، فوالا هادو لي دو كاش نقلعوهم. هنا كيما تشوفوا نقلعوهم ونلقاو لي زومبلاسمون تاع لي زونتين. الوغ لي زونتين نجمو نركبوهم لو بلو سامبلومون دو موند. الوغ هنا رايحين دابور نشوفوا لو ريزو اللي راه عندي كي داير. غادي نوريكم لو ريزو تاعي كي داير، ومن بعد نشوفوا نركبوا لي زونتين ونشوفوا الا كان لو ريزو تاعي يتحسن ولا لا. مرحبا بكم من جديد. رايحين ندخلوا في الصفحه الرئيسيه ولا صفحه الاعدادات لموديم ZTE 253. فوالا alors il faut d'abord taper هذا لو كود هذا في لو نافيغاتور 192 نقطة 168 نقطة 0 نقطة 1 192.168.0.1 ندخلوا فيها على بركة الله. فوالا تطيحوا في هذه لاباج. alors il faut un mot de passe. le mot de passe par défaut هو admin ADM. فوالا كيما راكم تشوفوا خاوتي لو ريزو عندي راه تري فابل. راه عندي كيما راكم تشوفوا موبيليس، لا بيس موبيليس LTE 4G. مي راه عندي كيما راكم تلاحظوا اون سول بار دو ريزو. يعني هذه تبين لكم باللي راه عندي ان سيريو بروبليم في الريزو تاعي وفي لا كونيكسيون. فوالا الوغ هذه لا فيرسيون اللي راكم تشوفوا فيها، لا فيرسيون تاع لا باج داكاي، سي اون فيرسيون موبيل. نجمو نبدلو نديرو اون فيرسيون بي سي. فوالا نديرو يس، وهنا نطيحو في الصفحة الرئيسية، صفحة افيك بلوز انفورماسيون، فيها معلومات اكثر، فيها لو سويتش هذا نجمو نحبسو لا كونيكسيون ونجمو نعاودو نشعلوها. فوالا ونعاودو نروحو للريزو تاعنا. لو ريزو تاعنا كيما راكم تشوفوا ها ولا توجور اون سول بار موبيلي ساتي. الوغ نعاودو نولو للموديم تاعنا ونركبوا له لي زونتين ونشوفوا النتيجه كي دايره، اسكو لو ريزو تحسن ولا لا. هاوليك خاوتي راني ركبت لي زونتين كما راكم تشوفوا، ما كان حتى مشكل.
نركبوهم البلو نورمالمون دو موند، راهم مركبين وراهم زايرين. والان رايحين نتستيو لا كونيكسيون ونشوفوا الريزو الا اسكو تحسن ولا لا. هاوليكم خاوتي، رايحين ندخلوا من جديد في الصفحة الرئيسية لمودم، صفحة الإعدادات لمودم ZTE 253. نديروا لو مود باس، فوالا ادمين، فوالا. وكيما راكم تشوفوا خاوتي ما كانش تحسن. لا كونيكسيون كيما راكم تشوفوا راهي اون سول بار، توجور اون سول بار تاع لو ريزو موبيليس. الوغ نحاولوا ندخلوا في لا فيرسيون بي سي. هاوليك خاوتي، عندنا اون سول بار دو ريزو موبيليس. كيما راكم تشوفوا خاوتي لي زونتين اللي راني مركبهم ما عندهم حتى فايده، الوغ حنا ما نتقلقوش، حنا ندخلوا كومام، ندخلوا في ادفانسد سيتينغ، ندخلوا في الاعدادات ونشوفوا لي ريغلاج اسكو نجموا نبدلوا لونتين انترن بلونتين اكسترن. باسكو كيما تعرفوا خاوتي دون تو لي موديم كيما لي تيليفون كاينه اون اونتين لداخل، حنا ما نشوفوهاش، مي كاينه اون اونتين في لاباري. وفي لي موديم هادو لي موديم 4G كاينه اون اونتين انترن، مي حنا نجمو نزيدو ثاني اون اونتين اكسترن، نورمالمون نجمو نزيدو. الوغ الا كاينه نجمو نزيدو اون اونتين اكسترن في الاعدادات، نورمالمون نجمو نبدلو، نديرو او ليو باغ اكزومبل دوتيليزي لونتين انترن اللي داخل في لاباري، on utilise l'antenne externe ou l'indiro auto tout simplement. Alors on va chercher. Il y a généralement l'option نلقاوها في order. كما راكم تشوفوا ما كانش هنايا، ما كانش كوموند بارتيكوليير. نروحوا نشوفوا ثاني لا كوموند روتر يعني لي ريغلاج تاع لاباري en tant que tel. alors نشوفوا هنايا IP adresse, subnet mask, DHCP serveur, etc. Mais ما عندناش une commande اللي نجمو نبدلو بيها لونتين، ما عندناش une commande. alors النتيجة اللي نوصلوا لها اليوم، والنصيحة par la même occasion هي نصيحة نمدها لكم، لي زونتين اللي راني مدري لكم في الديبي تاع لا فيديو تاعنا ما عندهم حتى فايدة، ما يصلحوش في هذا لاباري، ما يصلحوش في لاباري ZTE 253. نعاود لكم لا ريفيرونس، لي زاباري موديم 4G ZTE 253 ما يصلحوش فيهم لي زونتين، يعني غير تشروهم وتخليهم على باطل لانه ما يحسنوا حتى ريزو. باغ كونتر خاوتي نعطيكم ثاني معلومه، دون دوطخ زاباري في اجهزه اخرى، نوتامون لاباري تاع الجيري تيليكوم، لاباري الاول اللي سوسيو تعرفوه، لاباري هواوي B310. هذا لاباري هما البروميير جينيراسيون نتاع لي موديم 4G اللي دخلتهم الجيري تيليكوم، دخلتهم كي لونسات لا الجي لا 4G LTE، الجي لا 4G فيكس يسموها لا 4G فيكس. فهذا لي زاباري كي ندخلوا في الاعدادات ولي ريغلاج نلقاو باللي افيكتيفمون كاينه اون اوبسيون نجمو نبدلو من لي زونتين انترن نروحو لي زونتين اكسترن. وعلى كل حال انا سقسيت دي زامي وسقسيت دي تكنيسيان اللي مداري يخربوا في هذا الصوالح، اللي يعرفوا هذا الصوالح واكدوا لي هذه المعلومه. الوغ باش نعاودو نعطيكم النصيحه نيشان، اللي عندها اباري موديم 4G ZTE de la marque ZTE 253V. Les antennes ما يصلحوش فيه، donc c'est pas la peine qu'il achète des antennes parce que هاد les antennes ما غادي يدير بهم حتى حاجه. Par contre إذا عندكم un appareil هواوي B310، هاد لي زاباري اللي وريتهم لكم في البدايه تاع لا فيديو ينجموا يعاونوكم وينجموا يحسنوا في الريزو. والنصيحه الثانيه اللي مدها لكم خاوتي هي دابور قبل ما تشرو لا بوس تاعكم، لا بوس تاع اللي غادي تخدموا بها لا كونيكسيون انترنت، دابور يفو تيستي لا كونيكسيون عندكم، تشوفوا الريزو اللي عندكم وين الريزو لو بلو رابيد.
لانه كيما باغ اكزومبل لو كا تاعي انايا، في الكا تاعي انا تقلقت. لو ريزو موبيليس عندي انايا راه شويه طايح، انا ما عنديش هنا المنطقه اللي راني ساكن فيها انا ما فيهاش ريزو موبيليس بزاف، بصح فيها دوطخ ريزو، فيها لو ريزو باغ اكزومبل جيزي، ريزو جيزي مليح. وانا تقلقت شريت لابيس هذه تاع موبيليس وراني حاصل فيها شويه بصح على كل حال راني غادي نبدل، ما عنديش حل اخر. مي كيما نتوما قبل ما تحطوا دراهمكم في ان بيس وفي ان مودام، دابور يفو تيستي، دابور يفو تيستي لا كونيكسيون. الوغ غادي واحد السؤال غادي يطرحوا عليا، تقولوا لي الا كان هذه لي زونتين هادو ما يفيدوش في الالتقاط الريزو، ما يعاونوش في الريزو، باسكو الريزو تاعي ما تبدلش، شنو هي الفائده تاعهم؟ شنو هي الفائده تاعهم؟ الوغ الجواب هو بسيط جدا. الفائده تاع هادو لي زونتين في لو موديم ZTE 253 هي في لا كوفرتور واي فاي، سيتادير الا كان عندكم الله يبارك منزل كبير ولا كونيكسيون واي فاي ما توصلكمش في لا شامبر اللي تكونوا فيها، على كل حال تدخلوا في هذه لوبسيون واي فاي كوفريج، لا كوفرتور واي فاي، وتسيليكسيونوا هذه كاين شورت، كاين تروحوا لونغ واي فاي كوفريج وديروا لي زونتين، لانه هادو لي زونتين سي دي زونتين ايميتريس، c'est-à-dire كي يعاونوا في لا كوفرتور واي فاي بصح ما يعاونوش في لا كوفرتور ريزو، ما نجموش نتاقطوا بهم لو ريزو 4G، لو ريزو GSM نتاع لي زوبيراتور. الوغ الا كان عندكم بروبليم في التقاط الواي فاي اشروا هادو لي زونتين راح يفيدوكم، واذا كان ما عندكمش بروبليم تاع واي فاي وعندكم بروبليم ريزو، هاد لي زونتين هادو راكم رايحين تقيسوا دراهمكم وصاي. فوالا خاوتي، j'espère que je vous ai aidé par cette vidéo. نتمنى نكون فدتكم بهذه لا فيديو هذه المتواضعه. اذا كان عندكم استفسار او سؤال مرحبا بكم في لي كومونتير، وفضلا وليس امرا اشتركوا في القناه لانه راح نبوستي با مال دو فيديو ان شاء الله دون لافونير، وغادي نبارطاجي معكم كاع المعلومات اللي راهم عندي بارابور لو ساتيليت، بارابور لو واي فاي، لي مودام، لي تليفون ايتترا. فوالا، تبقاو على خير خاوتي، والى الحلقه القادمه ان شاء الله عن قريب.